دي يوكي بنت حالمة رومانسية جدا بتتمنى تحب وتتحب، وفي يوم من أيام رجوعها من الجامعة بتسأل نفسها يا ترى الحب بيجي فجأة وبصمت زي التلج كده ولا لازم تدخل حاجة في قلبنا تحركه. بتكمل يوكي طريقها للعودة من الجامعة وبتركب المترو على الرغم من الأصوات الكتيرة اللي حواليها، لكنها للأسف ما بتسمعش أي حاجة إطلاقا ولا حتى بتقدر تتكلم. وبنعرف إن عندها صديقة وحيدة وهي ريني تشان، بنت مهتمة بالموضة وأدوات التزيين، وطبعا يوكي متابعة كل منشوراتها وبتحبها جدا. فجأة بيقرب شخص من يوكي غريب عن البلد وبيسألها بعض الأسئلة عن الاتجاهات لكافيه معين، لكنها كانت محرجة جدا إزاي ترد أو تجاوب عليه وهي ولا سمعاه ولا تقدر تنطق حتى. لكن القدر ساعدها وقرب منهم شخص بيتكلم نفس لغة الشخص الأجنبي ده وقدر يتواصل معاه ويساعده. لكن يوكي ما شافتش اللي حصل ده إنه موقف عادي، وخصوصا لما افتكرت إن الشخص ده معاها في نفس الكلية. بعد ما انتهوا من الحوار شكروا الشخص الأجنبي ومشى، ولما شافت يوكي علامات الاستغراب على وش الولد ده حاولت تفهمه إنها ما بتقدرش تتكلم ولا تسمع أي حاجة، علشان كده دايما لابسة السماعات دي، وحاولت تتواصل معاه بلغة الإشارة لكنها خافت ما يكونش فاهمها، فقررت تكتب له على هاتفها. فقال لها يا ترى تقدري تقرأي حركات الفم ولا لأ؟ فقالت له بسيط جدا. فقال لها إن الشخص الأجنبي اللي مشى ده كان بيتكلم لغتنا بطلاقة جدا. قرب منها وكان بيشبه عليها وقال لها هو أنا قابلتك في مكان قبل كده؟ فقالت له إنهم في نفس الكلية سوا. ولما قال لها انه هينزل المحطة الجاية انبهرت يوكي جدا انها قدرت تقرأ حركات الفم بسهولة عكس ما توقعت خالص. نزل الولد ده في محطته وودعها والتفت لها وقال لها اشوفك بعدين. يوكي شافت انه قدر يعالج الموقف ده بكل هدوء على الرغم من حالتها، وعشان كده قلبها اتحرك ناحيته. بيبدأ يوم جديد وكالعادة بتصحى يوكي على المنبه الهزاز وبتلبس سماعتها وبترتب نفسها وبتودع امها وبتمشي في طريقها للجامعة. لكننا بنلاحظ ان في ولد في الجامعة لاحظ ان معنوياتها مرتفعة النهاردة على غير العادة. يعني بتدخل يوكي للصف بتاعها واثناء استراحة الصف بتسأل صديقتها رين عن الولد ابو شعر ابيض، وكان باين عليها السعادة جدا لما شافت صورته مع رين على الموبايل بتاعها باعتباره في نفس مجموعتها. عرفت يوكي من رين ان اسمه إتسومي ولسه راجع من كندا مؤخرا، وعلشان كده دايما بيحمل حقيبة ظهر كبيرة. واتحرجت يوكي جدا لما قالت لها رين ان شكلك كده واقعة في الحب او معجبة بيه. لكن يوكي كانت مترددة هل فعلا ده معناه الإعجاب. قالت لها رين إنها معجبة بشخص برضه هو مدير إتسومي في العمل، وهم في الواقع ولاد عم وبيشتغلوا سوا في مقهى. فعرضت عليها يروحوا سوا لنفس المقهى ده يشربوا هناك مشروب. وعلى الرغم من تردد يوكي لكن كان عندها رغبة ملحة تشوف إتسومي جدا. ورين فجأة حست بخوف إنها مش هتقدر تطلب رقم التواصل من ابن عم إتسومي، لكن بتشجعها يوكي ووافقت إنها هتروح معاها. واعترفت يوكي رين إنها برضو عايزة رقم إتسومي علشان تتواصل معاه، فشجعتها رين إنهم يروحوا سوا. وبتجهز يوكي نفسها بالليل وقالت لأمها إنها مش هتتأخر. وأخيرا بيوصلوا هما الاتنين عند المقهى. أول ما بتدخل يوكي المقهى وبتشوف إتسومي بتحس كأن الوقت اتوقف. شكرته رين على إنه ساعد يوكي في المترو، وطبعا رين اتجمدت في مكانها لما شافت الولد اللي معجبة بيه. ولما حاول إنه يسلم على يوكي طبعا ما كانتش سامعاه علشان تلتفت له. فحاولت رين تشرح له حالة يوكي، وده اللي خلى يوكي تفهم إن هما بيتكلموا عليها. فجأة بيزق إتسومي راس يوكي وقال لها هتشربي حاجة ولا لأ؟ وأعطالها لوحة تكتب عليها. فطلبت شاي. عرفتها رين إن إتسومي بيتكلم 3 لغات، وكانت يوكي سعيدة جدا بده. فجأة بيدخل عليهم مجموعة في المقهى واتفاجئت يوكي إنهم بيتعاملوا معاه بقرب جدا مع إنهم أجانب ومش من نفس البلد. وبتسأل يوكي نفسها يا ترى هي دي طريقتهم في التعامل؟ ده غير إن إتسومي بيتعامل بطريقة طبيعية جدا معاهم وشكله كده متعود إنه يتفاعل مع الأجانب. قالت يوكي لنفسها انها واثقة ان إتسومي شاف عالم كبير جدا هي ما تعرفش عنه اي حاجة، وخاض تجارب هي ما تعرفش عنها حاجة. اخيرا رين قدرت تاخد رقم كيويا ابن عم إتسومي. وعلى الرغم ان يوكي كانت متحمسة تطلب رقم إتسومي منه، لكنها اتحرجت وحست انه طلب مش منطقي، وانها لو طلبته كأنها بتفرض عليه يوافق يديها رقمه. في نهاية اليوم زعلت رين من نفسها انها ما ساعدتش صديقتها يوكي الاول،
وفجأة بيطلب اتسومي من رين انه يوصلهم ويتمشوا سوا، ففرحت رين جدا ان دي هتبقى فرصة ليوكي انها تتقرب منه، فطلبت منه يوصل يوكي، وبتودع رين يوكي وانها لازم تتصرف بعد ما الفرصة دي جت لها. وبالفعل بتمشي يوكي مع اتسومي وهي سعيدة جدا، وخصوصا انه ماشي جنبها. فجأة بتقرب دراجة نارية بسرعة قوية جدا، فلاحظها اتسومي وقرب يوكي منه علشان يتفاداها، وقرر اتسومي انه يمشي وهو ماسك ايد يوكي، وهي مستغربة انه بيعمل كده كأنه امر عادي، لكنها كانت سعيدة جدا من كل قلبها. فجأة وقفته يوكي وطلبت منه رقم هاتفه، فقال لها بالتأكيد، وطلب منها تعلمه معناها بلغة الإشارة. ولما خلصوا سألها عن الطريق اللي بيودي لمنزلها، قالت له إنها قريبة من المحطة وهو يقدر يمشي دلوقتي، فودعها ومشى. لكنها قبل ما تمشي سألته هل بتعتقد إن العالم واسع كفاية؟ وهي بتقصد إن بإعجابها بيها تأيده، لأنه زي الطائر بسبب سفره الكتير وبيتعرف على ناس أكتر. فقال لها إن العالم ضخم كفاية، لكنه عايز يعيش في عالمها، وده اللي خلاها تتفاجأ جدا. والتفتوا لبعض بكل هدوء، وهي كان باين عليها السعادة جدا، وفضلت تتنطط من كتر الفرحة. تاني يوم بتقابل يوكي صديقتها رين وبتكتب لها إنها بتشكرها جدا على اليوم امبارح، وكل ما بتفتكر يوكي إن اتسومي هو اللي طلب منها يكون في عالمها بتتحرج جدا. قالت لها رين إنها دعتها لهنا علشان تشوف اتسومي في نادي تبادل الثقافة، وبالفعل بتشوف يوكي اتسومي بيتكلم مع بعض الفتيات واللي كان باين عليهم إنهم أو أهاليهم من خارج البلاد. وبتقول يوكي لنفسها إنهم جميلات، وبتلاحظ يوكي من حركات فمه إنه ما بيتكلمش ياباني معاهم، وبتسأل نفسها يا ترى طلبوا مني إنه يبقى في عالمي لأنه ما تعاملش مع حد أصم قبل كده، وإنه نوع من التبادل الثقافي. حتى لو كان كده هي سعيدة بوجوده في حياتها جدا. وبعد ما خلص محادثته وكان على وشك إنه هو يمشي، ندهت عليه رين، وكانت يوكي سعيدة بوجوده قدامها ومحرجة جدا من نظرته ليها. ولما مسكت هاتفها وقررت إنها تكتب له قرب منها وهي مكسوفة من قربه ليها. بس الغريبة إننا بنشوف نفس الولد اللي متابع يوكي بيبص ناحيتها، وقال لها اتسومي إنه لازم يمشي دلوقتي علشان مسافر، وبيودعها وبيمشي. قالت لها رين إنها ملاحظة انسجامهم سوا، وإنها بتكون سعيدة لما بتشوفه، شكلها كده بتحبه. فقالت لها يوكي لأ، هو مجرد إعجاب بس. وكانت محرجة يوكي وبتسأل نفسها إيه الفرق ما بين الحب والإعجاب. شاورت لها رين وقالت لها يوكي صديق طفولتك أوشي بيبص ناحيتنا. وفجأة سألها بلغة الإشارة مين اللي كنتي بتكلميه ده؟ أشارت له إنه صديق ليها، فقال لها إنه مش مصدق ده. فجأة بيجيله صديقه وقال له يدعي البنات دول لحفلة، فقال له أوشي إن البنت اللي شعرها طويل دي صمامة بتسمعش ولا بتتكلم. ولما سأله هل بتساعدها أجهزة السمع بتاعتها دي، قال له أوشي هي بتستخدمها لكنها برضو ما بتقدرش تلتقط الأصوات. ولما شاورت يوكي لأوشي في إيه بالظبط سابها ومشى، واستغربت من تجاهله ليها. استغربت رين جدا إن صديق طفولة يوكي بيقدر يتكلم معاها بلغة الإشارة، فقالت لها يوكي إنه دايما بيعاملها معاملة غريبة جدا بجفاء. فاستغربت رين إنه مع ذلك اتعلم لغة الإشارة عشانها مخصوص. وفرحت يوكي لما بعت لها اتسومي إنه هيجيب لها هدية تذكارية. وسألت يوكي رين إنها مش قادرة تحدد الفرق ما بين الإعجاب والحب. قالت لها رين طالما مش عارفة تحددي أي شعور منهم، اختاري واحد من الشعورين وخلاص. لما بيخرج أوشي من المحطة بتكون منتظراه بنت اسمها إيزومي، شافته وهو بيتكلم مع واحد أصم. ولما تمشوا سوا قالت له إن دي أول مرة تشوفه بيتكلم مع حد بلغة الإشارة غير يوكي، وإن شكل حياته الصم صعبة جدا. فقال لها إن من السهل إن الأصم يقع في خطر، علشان كده لازم يكونوا في أمان. وكأنه فضل يفكر في يوكي. بتخلص يوكي يومها الدراسي وبتخرج من الجامعة وبتفضل تفكر في إتسومي، يا ترى بيعمل إيه دلوقتي؟ يا ترى اللي هي فيه ده إعجاب ولا حب؟ وبتفرح لما بيجيلها رسالة من اتسومي وهو متصور في مكان أثري مع بعض الأطفال، وصور لها أماكن كتيرة جدا راحها. وبتسأل يوكي نفسها يا ترى هو سافر لفين، ويا ترى هو مش خايف يروح أماكن ما يعرفهاش. وبعتت له إن الصور جميلة جدا، فقال لها إنه بيقيم في نزل ب$7 فقط، وإنه هيرجع الجامعة بعد الغد. وهي مبسوطة جدا إنها تقدر تشوفه تاني يوم. بتصحى يوكي بدري وبتلاقي اتسومي في طريقها، وهي سعيدة جدا إنه قدر يلقط أي حاجة من لغة الإشارة، وإن علمها بيكبر بيه.
طلب منها تمد ايديها واعطالها هدية غريبة قوي، ومع ذلك كانت سعيدة بيها جدا. وبدأت يوكي تفتكر مدرسة الصم اللي كانت فيها من الطفولة لحد الثانوية. كان الجميع فيه لطفاء جدا، وكان ده هو العالم بالنسبة لها. مع ذلك كان نفسها تشوف عالم أوسع. بتروح يوكي للجامعة، لكنها بتلاقي صديقتها رين مشغولة بمحادثة. شاف أوشي يوكي وسألها بلغة الإشارة واقفة هنا ليه، فقالت له إنها منتظرة صديقتها رين. وبتقول يوكي لنفسها إن دايما لغة أوشي معاها معبرة جدا، وإشاراته بتبين قد إيه هو خايف عليها جدا. فجأة بيظهر إتسومي قدام يوكي وهز راسها ومشى. قالت يوكي لنفسها إن من لحظة دخولها الجامعة حست كأنها قابلت ناس في التلفزيون كان يستحيل تشوفهم أو تتعامل معاهم. نرجع لأوشي وهو متضايق جدا من تصرف إتسومي ليوكي، وقال لها ما تتحمسيش وتمشي ورا حد. ولما لاحظ أصدقاء رين أوشي وهو بيتكلم بلغة الإشارة مع يوكي استغربوا جدا وانبهروا، وده اللي خلى إتسومي يغير. جرت رين على يوكي قال لها أوشي رين ما تحاوليش تخضيها تاني من الخلف لأنها كده كده مش هتسمعك. فتأسفت رين ليوكي. قالت يوكي لرين بعد ما مشى أوشي انت فاكرة لما اتكلمنا عن الحب والإعجاب أنا اخترت إن أنا بحب إتسومي. ففرحت رين جدا إنها قدرت تحدد مشاعرها. ولما حاولت تتكلم يوكي مع إتسومي من بعيد بلغة الإشارة مفهمش، لكنه حاول يتعلمها. يا ترى إتسومي فعلا بيحب يوكي ولا مجرد إنها بتصعب عليه؟ كل ده هنعرفه في الأجزاء اللي جاية.